مبروك علينا، رجعنا كاس افريقيا لبلادنا. اخيرا الكاف نصفاتنا وعطتنا حقنا، والاسود هما الابطال الرسميين ديال 2025. اليوم 17 مارس، الكاف ضربات زلزال كروي في افريقيا. لجنة الاستئناف حيدت اللقب رسميا للسنغال وعطاتو للمنتخب المغربي بنتيجة 3-0. كيفاش وعلاش؟ نرجعوا للنهائي اللي تلعب في الرباط. فاش الحكم عطى بينالتي للمغرب في الدقائق الاخرى، اللعابه ديال السنغال تقلقوا وانسحبوا وخرجوا من ال terrain لواحد المدة كنوع من الاحتجاج. وخا رجعوا كملوا الماتش وربحوه في الدقائق الاضافيه، الجامعة المغربية مرضاتش ودارت طعن قانوني. واليوم الكاف طبقات المادة 82 و 84 من القانون اللي كتقول بالحرف: اي فرقه خرجات من terrain بلا اذن الحكم كتعتبر منسحبه وخاسره الماتش. وهذا الشيء اللي خلى الكاف تلغي النتيجة وتعلن المغرب بطل افريقيا العام 2025، النجمة الثانية رسميا ديالنا. كيفاش جاتكم هذه الفرحة واخا تعطلات بشهرين؟ خليو لينا الراي ديالكم في les commentaires، وما تنساوش ديروا j'aime وبارطاجيو الفيديو باش كلشي يبارك لينا.